هذه بنات عبالك فستان، هذا القماش مالتها اعتقد حريم السلطان هيجي شي، سواد فاحم. بنات خلي اراويكم التفاصيل، شوفوا لي دقم عبالك فستان، باعوا دقم من الطول للطول. باعوا لي الردن مالتها بنات، يجي لاستيك. هاي تقريبا شوية اكثر من 3 اشبار، بس شنو تجنن بالحقيقة، عبالك لابسة فستان مو دشداشة. كلش حلوة بنات هذه، والله انغرمت فيها، فيكة الدقم وهيجي فد شغلة كلش حلوة. هاي شوية أكثر من 3 أشبار. بنات باعوا لي جمال هذه تجنن. أول شي شوفوا لي، باعوا لي القصات شلون جمال، وتجي هيك عوجة. هاي تقريبا شوية أكثر من 3 أشبار. شوفوا لي الردن مالتها، باعوا لي إياها، باعوا لي الجمال بنات، تخبل بالحقيقة، أحلى كلش هواي من التصوير. السواد مالتها فاحم. شوفوا لي جمال هاي بنات، تخبل. باعوا لي اياها، هاي قياس عادي. شوفوا لي الردن مالتها، تجي double كلوش، كلوشتها كلش كبيرة. هاي للقصيرة، يعني للأم 60 وجوه، لل160 وجوه صار لها طويلة. خلي اراويكم الظهر مالتها، الظهر مالتها كلش حلو. الظهر مالتها تجي هيجي 7 وبيها فيك، كلش حلوة بالحقيقة هاي بنات. شوفوا لي هاي جد حلوة بنات، السواد فاحم كلش، بس دائما اقول لكم بالتصوير من نقرب على مود الاضاءة يصير افتح عبك على بياض. شوفوا لي الردن حالاتها بنات، الصدر هيجي تطعيمة بسيطة بالشويتي، كلش حلوة، قياس عادي 3 اشبار. شوفوا لي هاي شقد حلوة، السوداء وبيضة، هاي قياس خاص بنات. وعليها الصدر هيج، هذا ابد باعوا حتى بالغسالة ما يوقع، تجي لاستيك منه الردن مالتها. هذه قياس خاص تقريبا 3 اشبار وكيف، اذا مو 4 اشبار. شوفوا لي هاي شلون جمال بنات، طلعتها مو كلش كبيرة، تجي ربع ردن، قياسها 3 اشبار. اصبعوا لي اياها شقد حلوة وناسكة، هاي قياس 3 اشبار. هاي تموت بنات، الكلوشة مالتها double كلوش كلش كبيرة، كلش كبيرة. شوفوا لي الكيبور شقد ناعم، باعوا لي اللاستيك، شوفوا لي الجمال مالتها تخبل. هاي double كلوش بنات، قياس عادي 3 اشبار. شوفوا لي هاي ناسكة، هاي تطلع 3 اشبار واصبع اصبعين، يجي هذا هيك ناعم بنات، فد شي حلو. تجي تقريبا نص ردن، شي نازك، والسواد بنات فاحم كلش، يعني باع هيك السواد مالتها بالحقيقة كلش حلوة وناسكة. هذه كلش حلوة، هاي 3 اشبار. باعوا لي الصدر مالتها شقد نازك، شوفوا بنات الردن تجي هيجي مفتحة، هذا الكيبور كلش ناعم، تجي نص ردن. السواد بنات فاحم هيك السواد مالته، بس من نقرب بالتصوير على الإضاءة لا، يعني يختلف السواد مالته. قولي هاي شقد حلوة تخبل، هاي 3/4، تجي double كلوش، كلوشتها كلش كبيرة، تجي الردن مالتها هماتين هيك مفتحة 3/4. باعوا لي شقد حلوة، هاي 3 اشبار من يم الصدر. وهذه الفيكة بالظهر تموت، هاي قياسها 3 اشبار. خلي اراويكم الفيكة. وبنات هذا الظهر مالتها تجي جاكة، فشي كلش حلو، الفيكة صايرة بالظهر مالتها. شوفوا لي هاي ناسكة، هاي تطلع 3 اشبار واصبع اصبعين، يجي هذا هيك ناعم بنات، فشي حلو. تجي تقريبا نص ردن، شي نازك، والسواد بنات فاحم كلش، يعني باع هيك السواد مالتها بالحقيقة كلش حلوة وناسكة.